سلام البنات، كيف الحال والاحوال؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، الصحة مزيانه وان شاء الله ال moral يكون طالع وكل شيء مزيان ان شاء الله، نتوما وليداتكم والعائلة ان شاء الله. فاليوم البنات كما كتشوفوا غادي نوجدوا مع بعضياتنا هاد الساندويتشات اللي كيجيو ساهلين ولذاذين في نفس الوقت ودغيا كيوجدوا وفكره مغايرة للعشاء ولا لشي خريجة هكا. يمكن نديهم معنا الخريجه، يمكن نديهم وليداتنا للمدرسه، المهم دغيا كيوجدوا والفكرة ديالهم بسيطة وسهلة وكلشي ان شاء الله يكون متوفر عندنا في الكوزينه. فعلاش لا ما نجربوهمش ونمتعوا وليداتنا بهم؟ واكثر كنعرفوا ان الوليدات كيبغيو هذا الشيء يكون خفيف الظريف. فهالبنات غادي نشارك معكم هاد الساندويتشات وان شاء الله نتمنى يعجبوكم وتجربوهم، علاش لا، وفرجه ممتعة ان شاء الله. وشكرا لكم البنات على التتبع ديالكم. فاول حاجة البنات عندي هنايا صدر ديال الدجاج بحال هكا مقطع على هاد الشكل هذا هكا طويل بحال هكا، طريفات طويلين هكا. فهنايا تقريبا عندي صدر ديال الدجاج. بالنسبة للكميه البنات على حسب الافراد اللي غنوجدوهم. هنا عندي تقريبا شي صدر ونص ديال الدجاجة. غادي نزيد شوية ديال الملحة، نقوش الملح حيت في الاخر غادي نزيدو المايونيز والموطارد فراه نقدو هذا. شوية ديال الكمون، الدجاج ضروري خصو الكمون البنات وكيجي معاه زوين. وعندي هنايا الثومه بودره، اللي ما عندوش غادي هكا يحك شي ثومه، شي داك ديال الثومه. وغادي نديرها البنات نشحرو في زيت الزيتون فكيجي بنين به، باش نقوي بزاف باش يتشحر ليا. انا البنات ديما يا اما كندير العصير ديال الحامض يا اما كندير واحد النقيطه ديال الخل فكيجي زوين. فغادي نديروها البنات فوق البوطه حتى يتشحر ويطيب لنا ونرجعو. صافي البنات هكا باش كيطيب لنا الدجاج ديالنا. وعندي هنايا الخس وهكا خيزو محكوك. عندي هنايا الخس هاد البنفسجي. هنايا عندي بالنسبة للصوص اللي غادي نديرو فيها الموطارد والمايونيز و la sauce، خلطهم هكا. صافي هنايا عندي البنات ال maïs، وهنايا الفرماج ديال الساندويتش، وعندي هنايا الخبز ديال الساندويتش هكا. يا اما اختاروا هكا هكا هذاك بحال الكومير هكا صغير ولا هذاك مدور. فغادي نبدا سهلة البنات، كلشي غادي يديرهم، هادي غير افكار وصافي. فغادي نجيبو هكا الخبز كنخويوه من الداخل، ما كيعجبنيش تبقى فيه ديك البضعه في الداخل. فغادي نجيبو اول حاجة غادي نحاولوا ندهنو هكا بهاد الصوص هادي. وغادي نديرو طريفات من هاد الدجاج. غادي نجيب المايز حتى هي غادي نديرها. وغادي ندير هاد الخس. بحال هكا. غادي نجيب الثاني، غادي نعاود نفس الشيء. غير هنا البنات غادي نفرش هاد الفرماج ديال الساندويتش هو الاول. بالنسبة للاول، حيت ولدي ما كياكلش فرماج فما درتوش. وغادي ندير طريفات ديال الدجاج. والمايز، والخس. فطريقة سهلة وافكار زوينة البنات، يقدروا نديروها للعشاء هكا الدراري المدرسه، بالنسبة اللي عندهم توقيت مستمر، كتجي زوينة وسهله. صافي، غنكمل الثالث اللي بقى. شنو تديري؟ غادي نفرش ليه فرماج، ندير الدجاج، المايز، والخس. صافي البنات، باش كنكملوهم هما هادو الساندويتشات ديالنا. فكنتمنى البنات تعجبكم هذه الفكرة وتجيكم سهلة وتطبقوها ان شاء الله. وما تنساوش البنات دعموني ب like والاشتراك، واللي ما ابونيش يتابونا مرحبا به، والناس القدام الدار داركم ومرحبا بكم، والناس الجدادين مرحبا بكم والف مرحبا. فكنتمنى البنات نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. الى اللقاء، وما تنساوش البنات دمتم في رعاية الله. السلام عليكم.